لهنايا راح نرحي كلش، البصل والثوم والحار. Voilà، بعد اللي رحيت البصل كامل حطيته في اللحم والدجاج. راني ندير فيه زويته الله الله بالطبع والشان، وندير كامل التوابل تاعي اللي كاين واش وجدت كلش. كما قلت لكم رميت التوابل كامل في la cocotte minute. درت شوية تاع السمن bien sûr هكذا، وحركتها بالعقل. Voilà، لهنا زدت رحيت بعد لي رحيت الطوماطيش رميتها في الطنجره، كبيتها في الطنجره voilà باش تتقلب هي بكامل les épices. Voilà، كيما راكم تشوفوا هي تقلات بالطبع. دوك ندير لها شوية تاع الماء كيما راكم تشوفوا لهنا، نمرقها ونغلق عليها باش طيب bien. درت لها شوية ماء مغلي، عمرت لها حتى ال maximum. Voilà، عومت شوية داك اللحم والدجاج باش يطيب بالطبع. Voilà، كي ديروا الماء سخون خير بالماء مغلي، الماء مغلي خير كي ديروه في الطنجره باش طيب مليح la sauce. ما ديروش الماء بارد، ماشي مليح الماء بارد في الماكلة. Voilà، درت لها الماء مغلي و les ingrédients كامل، ومن بعد نزيد لها الطوماطيش تاع المصبره parce que نسيت باش نقول لكم. لهنا غلقت على ال cocotte-minute، خليتها طيب à petit feu. Voilà، ومن بعد نرمي لها البطاطا. ولا هنايا قلت لهم شوفوا نحط لكم في الجفنه كيما كانوا زمان مالينا كامل وناكلو كامل في رحبه، c'est mieux، تجينا ماكله بنينه وفيها بزاف. نحب انا هاد القعدة هادي نحبها، ما نحبش انا كل واحد في طبسي وحده، ما تجينيش بنينه الماكلة هكذاك. Voilà، لهنا قلت لهم نصور لكم غير يديكم برك، ما نصورش من الفوق وجهكم ما يبانش، كاين متحجبات خطراش ما قدرتش نصور لهم وجههم. Voilà، ان شاء الله شهيتكم في الجنة ان شاء الله خواتاتي وماليا كامل. جات بنينه مخلفه ومعزه، ولا جات هايلة. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ولا هنا نقول لكم شهيتكم في الجنة وبقاو على خير وسمحوا لنا بزاف بزاف.